يا اخوان، كلنا نعرف ال memes صار جزء اساسي من حياتنا. يعني بربكم من يقعد الصبح بدون ما يتفرج memes؟ ما اريد افهم، واحد بس يقعد الصبح بدون ما يتفرج memes منو؟ اليوم اعزائي المشاهدين راح اتفرج memes اني وياكم بكل بساطه، ماكو يعني ماكو افوره بالموضوع. راح اتفرج memes اني وياكم، بس قبل ما نبلش، اذا ما مشتركين بالقناة اشتركوا. لا صدق اشتركوا، يعني ما بقى لنا كلش قليل يا اخوان نوصل 100,000 مشترك، فيعني اريد تشتركوا. خلينا نبلش. انا صراحة ال memes العراقي اللي باليوتيوب ما اثق به نهائيا. ورا فطور درس مباشرة ورا فطور. okay، يعني انا صراحة ولا مرة نمت بحياتي كلها، يمكن نمت ورا الفطور. بعد مرور وقت فكرت بشكل جدي، وهو أنه قد حان الوقت الآن للبدء للسادس. بديت أجهز أموري وجهزت الملازم وجهزت، دقيقة، شنو، خابرت سجاد. حرفيا انا ب3 الفجر من قررت اغير حياتي. الو سجاد، انت وين؟ تعال بسرعة، بدأ وقت الجد، السادس ما بقى له شيء، احنا لو السادس. واجاني سجاد، ظليت اباوع علي وهو باوع علي، كان انا اباوع علي وهو رجع يباوع علي. شوفوا، لهذا السبب اقول لكم memes اليوتيوب ما اثق به. هذا اول مقطع اصوره برمضان واني صايم، لان دائما باقي المقاطع اصورها ورا الفطور. الساعة هسه ب3، تخيل نفسيتي ايش قد خايسه، اريد شيء يضحكني. Didn't have to cut me off. Didn't have to cut. okay، عدت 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 عدت، خلاص خلاص. لا، حلوة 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 حلوة. طبينا بال memes الثقيل، طبينا. ذاك الولد اللي ما يعرف اي شيء وطه من يسمع كل لعبة قوية اليوم، يعرف اسمه يصير رونالدو. يونس محمود ديجراي ديجراي. والله انا رايح اخذ جائزة اكثر واحد يحكي بالمواقع ويسكت بالواقع. عارفين انا يعني بالواقع كل شيء ما احكي، بس بالمواقع خاصة تويتر. يا اخوان، عندي تويتر انتم تعرفوه، مقضيها بس معارك، وخاصة معارك بمواضيع الطوبة، ما ادري ليش مقضيها بس معارك. فهمت، يريد يشعل الجداعة بس ما يريد ابوه يسمعها، فشعلها ويسد مال الباب. شوف شوف، والله رهيب، ما طلع الصوت. okay، نقدر نعتمد. Didn't have to cut. Prepare to get laced because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline. نجح الطالب احمد، هو من الطالب؟ دائما دائما تكون اكو مقاطع على اسم احمد، مدري ليش، وانا يا اخوان اسمي احمد، فخلينا نشوف. نجح الطالب احمد، هو من الطالب؟ منو؟ احمد. هو منو احمد؟ منو؟ الطالب. هو من الطالب؟ احمد. Para Messi, لا Messi, لله. Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi. تحب؟ لا. متزوج؟ لا. خاطب؟ لا، كل ماكو ابد. ما عندك بهالعام؟ ابد. ليش؟ جاي اطب لها ما تقبل بيه. ليش ما تقبل؟ شنو؟ ما عندي حظ، شو اسوي؟ اي والله. والله كلنا خوي، على قولتها حتى ضلعه ما عندي. البنية اللي شفتها بالكي وخططت بعقلك لحياتك وياها وسويت سيناريو متكامل، راحت نازل ونزلت. سويتها سويتها. سويته ورب الكعبة. كنت قبل اطلع بالحديقة مالتنا، فتخيل انه اكو بنية تباع علي من بيت بعيد يعني، وماكو هيك حكي، بس المهم بمشي بالحديقة واسوي هيك. همينا من نقعد ب coffee او شيء اسويها، تخيل اكو بنية تباع علي، فاقوم اخطط انه انا اتزوج، يا ماكو بنية. هذا يسموه الجفاف العاطفي يا اخوان. فكرة مشروع لك جدا حلوة، إذا تشتغلها بطريقة صحيحة راح تنجح بيها الفكرة. وينهم جماعة برشلونة؟ وينهم؟ شو ماكو؟ لك ايش خرب مني؟ احنا بشهر الرابع. حقيقي حقيقي حقيقية 100%. طبعا انا هنا عيني مصور فوتوغرافي، احب اصورك يعني صورة احترافية وهاي انزلهن على النت. يلا عيني نبلش نبلش. انا الكلاب نقطة ضعفي بالضحك، الكلاب نقطة ضعفي. صديقي تعارك ويا زعطوط بالشارع، الستوريات مالتي يقرا. في اليوم احصد بالرقم، انا زلزال الارض. تعريف النبات الطبيعي. النبات الطبيعي هو الذي النبات الطبيعي هو من ذوي انا ليش هيك تراجع؟ من كنت بالسادس انا اتذكر هيك تراجع يا اخوان. الحيوان هو عبارة عن كائن حي بس مو انسان، هو مو انسان ومو نبات، ولا مو انسان ولا نبات. اني حروح ال memes الانستغرام، memes الانستغرام صراحة لا يعلى عليه يا اخوان. I woke up in a new I woke up in a new المشكلة السكيت بورد مالته، شوف السكيت بورد مالته حيعلق هنا، وراح هو كمل بدون سكيت بورد. والله ما دافتي لما ابوك ينزل عشان يجيب شيء من بقاله. لما تكون تتقلب بالانستغرام بعدين تتذكر ان احنا مش مسوي شيء مفيد بحياتك. سيجما، لا انا ما اشوف في شيء. غير الكتابة هنا يا اخوان. لما تكون قاعد تزحف الوحدة بديت تحبها شوي شوي، تتذكر لا دير بالك ترتبط مرة ثانية. توبه من ابوك يقول لك ما تنجح وتجيب النتيجة ناجح وتجيب ابوك نايم. انتيك. Ah, vambora. Os dois aí se aquieta, caralho. Ah, vambora. يا اسطى، انا مكتئب جدا واسمي ايمن صعبان وعايز تعمل لي فيديو يفرحني. ان شاء الله يا ايمن هتفرح بعد الفيديو ده. يا ايمن، يا ايمن. اليوم اتفرج كل انواع ال memes يا اخوان، كل انواع ال memes اليوم اتفرجها. كافي كافي كافي. اقعدوا على السحور، اقعدوا على السحور. والله يا سنو هاي سوالف سنو، ماكو غيره، سوالف سنو. إن ما يميز وحيد القرن هذا عزيزي المشاهد هو أنك أنت وحيد أكثر منه. إن ما يميز وحيد القرن تحتاج الكيوب مالك بس 8 كيسه. بس محتاج الكيوب مالك بس 8 كيسه. بس محتاج الكيوب مالك بس 8 كيسه. يا اخوان ال memes راح تكون سلسلة بالقناة، ما شاء الله راح تكون اول حلقة بالسلسلة، بس اريد منكم دعم على هذا المقطع ودعم بالقناة حتى نكمل بيها، وبس مع السلامة.